بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض سلسلة شرح مستندات جوجل بالعربي، جوجل دوكيومنتس. إن شاء الله في الدرس ده وفي الفيديو ده هتكلم عن طريقة إضافة صورة للملف بتاعي. طبعا أو صور، عايز أضيف كذا صورة نفس الفكرة. فهخش على كلمة إدراج، على قائمة إدراج، وبعدين صورة. عندك كذا اختيار ممكن تختار منه. الاختيار بقى طبعا الصورة دي أصلا موجودة على جوجل درايف، موجود على الصور بتاعتك على جوجل. تفتح كاميرا مثلا وتصور منها. استخدام معاك عنوان URL لو عايز تضيفه. عايز تحملها ترفعها من على الجهاز بتاعك من الكمبيوتر. الاختيار اللي انا هعمل عليه طبعا الاختيار دي كلها. آه، يعني مش هقعد افتح انا كل خيار واقول لكم نعمل ايه. طبعا هو جوجل درايف، الصورة مرفوعة على جوجل درايف. الصور بتاعتك اللي على الموبايل لو عندك موبايل اندرويد وداخل على الجيميل، ونفس الجيميل اللي انت فاتح بيه جوجل دوكيومنتس، هتبقى على الصور بتاعت جوجل محطوط الصور بتاعتها كلها. كاميرا طبعا يبقى كاميرا متوصلة أو من على كاميرا الموبايل. تحميل من على جهاز الكمبيوتر موجود على الكمبيوتر عندك في أي درايف، وأنت هتخش وترفعها. أنا هخش في الخيار اللي هو بتاع البحث في الإنترنت ده. أنا عايز أدور على صورة من النت، وبيفتح لك كده خانة هنا، خانة بحث. أنا مش هفتح تاني. بيفتح لك خانة بحث هنا على الناحية الشمال. طبعا عشان أنا كنت مجرب قبل كده إن أنا أدور، فظهرالي على طول. بس هي خانة البحث دي زي ريسيرش كده بتاع جوجل، وكتبت اسم أحمد خالد توفيق أهو بيدور، والصورة دي مثلا أنا اخترتها، فأعمل تحت أهو إدراج. الصورة ضافهالي مكان ما البراوسر كان واقف. أنا هعمل باك كده، أنا عايز أضيفها. أنا عايز أضيفها هنا. هعمل أهو إدراج، اتضافت في المكان اللي كان الماوس واقف فيه في الفايل. بعدين عندي الخيارات، تلات خيارات رئيسية. أول واحد ده اسمه محسن، اللي هو بالشكل اللي هو موجود فيه ده. هتلاقي دايما اللي على يمين الصورة وعلى شمال الصورة فاضي، وآخر سطر جاي كده جاي مع آخر حد للصورة. وفي الخيار التاني تقسيم النص، شوية فوق وشوية تحت، إنما الصورة مبيبقاش جنبها أي حاجة. وفي الخيار التالت اللي هو التفاف النص، إن هي الصورة بتبقى حوالين النص. والله أنا حاطط الصورة كده، هتلاقي النص هو على اليمين الكلام يعني على اليمين، والنص الصورة على الشمال. حاطط الصورة كده، هلاقي الصورة اهي والكلام اهو، مفيش مشكلة. طبعا الصورة انت تقدر تتحكم في حجمها زي ما انت عايز من النقط بتاعتها. النقط اللي هي بتبقى على الزوايا دي بتحافظ على أبعاد الصورة بنفس الريزوليوشن أفق الرأسي. إنما لو عملت يمين وشمال هتلاقي الصورة بتبقى رفيعة وتخينة، بيبقى شكلها كده ممكن ميبقاش متظبط معاك، بس انت تقدر تتحكم فيها زي ما انت عايز. في حاجة انت ممكن تعملها هامش للصورة ميجيش فيه كلام حواليه. الهامش ده والله هخليه كده، كل ده فاضي اهو. عايز الهامش يظهر شوية، عايز يزيد شوية، زي ما انت تحب تقدر تتحكم فيه. في اختيارات بقى كتير ممكن تعملها. جميع خيارات الصورة دي افتحها كده عشان الناس تبقى شايفة. لما اجي وانا واقف كده اهو في اي مكان، هاجي اقف على الصورة الاول، هيظهر لي التول بار اللي تحت ده. بعدين في تلات نقط اهو، هدوس عليهم. وبعدين آخر حاجة جميع خيارات الصورة، هتظهر لي اختيارات كتير. أول حاجة الحجم والتدوير، تقدر تتحكم في الحجم طول وعرض، تزود فيه من الأسهم. نخلي بالنا إن أنت لو معلم على اللي هي نسبة العرض مع الارتفاع تبقى متناسبة، لما تيجي تغير العرض هتلاقي الارتفاع بيتغير معاه تلقائي، لأن هو بيغير في الاتنين مش بيغير في واحد. عايز تغير في حاجة واحدة منهم لازم تبقى قافل الصح دي. ماشي. يفضل طبعا ان انت تسيب العرض مع الارتفاع مع بعض. طيب، عايز تلفها، والله الصورة عايز تلفها كل شوية 90 درجة. عايز تكتب انت الزاوية اللي عايز انت تلفها، ولا انت عايز تلفها 45 درجة بس. يعني كل حاجة حسب ما انت عايز. طيب، دي قلنا الحجم والتدوير. تاني حاجة التفاف النص زي ما قلنا.
عايز تعمل النص ملوش دعوة بالصورة فوقيها وتحتها، عايز يمشي مع الصورة، عايز الكلام يلف حوالين الصورة زي ما انت عايز يلف من الجنبين أو من اليسار بس، من اليمين بس، زي ما تحب. بتعمل برضو الهوامش اللي احنا حددناها وخليناها بالرقم ده، عايز تصغرها عايز تقللها الأرقام بتاعتها هي موجودة. في الموضع بقى نقل مع النص دي، يعني معناها إن الصورة دي ماشية مع الفقرة دي. لو الفقرة دي نزلت لتحت هتلاقي الصورة نزلت معاها. يعني هو لو نجرب تظبيط الموضع على الصفحة، هيفضل ثابت في مكان واحد من الأماكن اللي محطوطة في الشكل ده. يعني انت مثلا لو عملتها بالشكل ده المكان بتاعها مش هيتغير مهما انت غيرت. ماشي. عايز يتنقل مع النص بقى ديت، اقولكوا ازاي. لو انا جيت هنا اهو، عشان الخيار كان دلوقتي هو متعلم عليه اللي هو نقل مع النص، مجرد ان انا بدوس انتر بينزل معايا. لو كتبت كلام هنا جديد وكل شويه ادوس انتر هتلاقي الصوره بتنزل لتحت. انما لو انا عامل تثبيت للموضع بتاعها مثلا بالشكل، بأي شكل من الأشكال، أثبته بالشكل ده أو أخليها في الوسط شوية عشان تبان. لو أنا مثبته بالطريقة دي مهما أنا دوست انتر والكلام بينزل هلاقي الصورة بتفضل زي ما هي. كتبت أي كلام جديد الصورة فضلت في نفس الكلام. فنخلي بالنا إن الصور لو أنت حاططها متعلقة بالفقرة اللي جنبها يبقى لازم تعمل إن الصورة تتنقل مع النص، ما تبقاش ثابتة كده. إنما لو حاجة زي كده بتعمل سيرة ذاتية لحد وعايز الصورة في أول صفحة في التعريف الأولاني بتاعه، فخلاص هسيبها مثبتة في المكان بتاعها. طيب نكمل بقية الاختيارات. ده الموضع في إعادة تلوين بقى، دي زي شوية فلاتر كده موجودة. تقدر تستخدم أي واحد منهم مفيش مشكلة، عملته أبيض وأسود. التعديلات ديت فيها شفافية وسطوع والكلام ده. لو انت عايز تظبطها هتعمل إعادة ضبط. طيب هي مش شغالة هنا، هي شغالة. السطوع والتباين والكلام ده عايز تفتح شوية في الصورة وتغمق فيها، يعني شوية أدوات كده للتحكم بسيطة في الصورة يعني. وبس مفيش حاجة تاني ممكن نتكلم فيها. كده احنا خلصنا ازاي أضيف صورة على الفايل بتاعي، ونتقابل في الفيديو الجاي إن شاء الله.